اللي سيء. السلام عليكم، اليوم جايبكم مقطع جديد. بسم الله الرحمن الرحيم. الله يخرشه، الله يخرشه. الو شرطه، اليوم جايب لكم map فورتنايت لكن بسيارة روكت ليج. اليوم معي محمد وفايروس. يا هلا وسهلا. ارحب. اتحاد القوة، let's go. جوي وجاي فيصل، واشتركوا بالقناة كنتم مشتركين. قناة محمد description. السلام عليكم، خلونا نبدا المقطع. ايش فيني كني بنهي؟ يلا ما ادري عنك. okay، checkpoint every 5 levels، 1 level 1 gold. الو في هزاز في اليد يقهر. لا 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 لا. okay بسم الله، خلينا نمشي خلينا نمشي. والله يمكن طيب. الو نسيت وش. دقيقة دقيقة، ايوه كذا كذا كذا. هنا السؤال دقيقة. شو في air roll؟ والله شوف يعني ال roll ما ادري صراحة، لان الماء ما ادري شلون جاي. ايوه تقول لي وينك؟ يا اخي انا كل شوي قاعد اضغط المثلث تدري. طيب R1 ترى هو اللي يفك ال ball cam. R1؟ ايه okay الحين ارقى ارقى. بس امشي يا ولد. وش المستوى التعبان هذا؟ الحين كذا كذا. حلو حلو، يعني لازم ناخذ ال coin. okay حلوين. اوه وتجيب العيد يا شباب. امشي. وش اعطوني 1000 XP. والله يا XP واجد بيجينا. يا ولد انا قاعد اموت كثير. انت شلون مت انت؟ لا كل ما اموت اعيد. ما اخذت checkpoint؟ يقول لك ايه، يقول لك checkpoint اصلا كل 5 ليفلات. تستهبل انت؟ لا ايه هذا بداية ال map قاله، فواضح انك تطول مرة. اخباركم يا شباب؟ كيف المحتوى معكم؟ يعني اللي يتابع فورتنايت روكت ليج يتابع المقاطع الثانية يا شباب، ترى نلعب عليها يعني. وصلت 5؟ شو؟ اي وصلت 5 خلاص. الو الو شرطه. اوه الو الو انا وين انا وين انا وين؟ لا لا اخذت checkpoint اللي ورا. طيب لا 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 لا. okay ما صرت اشوف والله. يا ان اللف يا اخي وانت طاير. ايه غبي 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 ترى اللف. انا ايش سويت؟ طاير. اخيرا. السلام عليكم، كيف حالك؟ الحمد لله. دقيقة الحين هذا level 8، نقطة خفيفة زي الريشة، وهنا لا تصدم عشان ما تموت. عيال وش ذا؟ والله دفني بسرعة قبل شوي. هنا انت لا تصقع. okay مالك مالك. تدري انه باقي level 1 بس وخلاص يجيك checkpoint ثاني يعني اذا ودك. انا داري هنا الغبنه، هنا الغبنه. شلون قاعد تطيح يعني؟ ما في شيء يخليني اطيح يا اخي. يا اخي ترى عندي السيارة فيها فرط حركة. يلا امشي. okay ترى هذه نطه نطه. ها نطه. يا ساتر. حلو حلو حلو. تسوي كذا وتضغط boost دائرة بس، نقطة بس نقطة، بعدين نطه ثانية بس خلصنا. والله بس لا تصدم، بس لا تصدم. سويتها الحمد لله. الحين عندنا checkpoint خلاص. اصبر يا مدير شرطه. حلوين. يعني قاعد انط قدامك عشان اوريك مثال كيف تنجز هذا المهمة، لكن تيجي كذا تمشي سيده. ايش فيه؟ نط. ما عليك ما عليك، لعبتي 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 لعبتي. اما كذا الحمد لله. شوف الحين تروح هنا. الحين وش تسوي؟ تضغط R1 عشان تتحكم بالسيارة زي الناس كذا. حبه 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 حبه، مو بلازم ورا بعض. okay مو بلازم ورا بعض. اسمع اسمع كذا. بعدين هذه صعبة شوي يعني، لفه يبغى لها تسوي كذا. ما في checkpoint، ما في ذا. خلصنا اتوقع ان خلصنا. الحمد لله. look down يقول لك ناظر تحت. والله البلشه. okay تنط تنط على هذا يعني. حلوين. بعدين على هذه. والله في كمية checkpoint، كمية XP مو طبيعي. okay انا ابغى نطيح، ما انا ابغى نطيح كذا كذا. الو دخل راسي انا. لا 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 reverse reverse. لا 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 والله ذي صعبة شوي، صعبة صعبة شوي. لا لا يا محمد وش مت انت؟ طيرتني الله ياخذ ابليسك يا شيخ. اسالك بالله والله في عاد من جديد. سويتها عاد من جديد. اهم شيء لا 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 والله ما عاد من جديد. حان وقت اني انتظرك. والله التحكم هنا صعب يا عيال. شوف كيف يلفلف. شوفوا اللفة كله عشان بس اخذ الذهبية ذي. حلو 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 الحمد لله مرة طيب. اوه الو الو السيارة تمشي نفسها، اقسم بالله انها تمشي من نفسها يا عيال. يقول لك look up. اي يا طيب يقول لك look up كذا. شفت كيف؟ الله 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 والله مهاري. انا بمشي خلاص، انا بامشي ما بوقف. انا بدون lock up سويت. اوه يقول لك هنا ناظر تحت بعد. والله يا حركات، الله الله. نمشي شوي شوي يا شباب. ايوه خلصنا 15 level. سويتها يا عمي، وش السواقة؟ يقول لنا 8 دقائق والله بحق. لا لا لا. هذه شلون؟ قاعد ترجع صح؟ يعني تسوي كذا. الله، يلا بنتظرك عند هذه يا رب ما اموت. سجل هدف بس. خلاص كذا خلصنا. طيب شو نسوي الحين؟ هي كنا تفتح جوانب صح؟ ايه دقيقة دقيقة، مهارات، مراوح. لا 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 لا. والله يا عيال ترى السيارة تمشي من نفسها، شوف كيف تكمل تمشي من نفسها، شيء غريب. okay نزلنا الحمد لله. حلو حلو، كويس انك نزلت معي. والله اني خايف اطيح يعني، واصلا يا شباب 5 level ات لازم بعدين checkpoint. يعني ال level ات في البداية كانت سهلة، بس الحين والله فيها يعني فيها لفات غريبة واشياء غير. اسلم الحمد لله. okay الحمد لله. اوف حلو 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 حلو. الان checkpoint. حلو خذينا checkpoint، خذينا ال level اللي بعده. وديني عند هذا وش هذا؟ حلو. لا والله شباب يا شباب والله العظيم تحكم، قاعد ابغى اناظر تحت. شوفوا كيف. كيف حالكم شباب؟ يعني انا كنت ابغى ارجع level 20 عشان اخلص السيارة من السيارات المصفوفه يعني عادي يعني. يا ولد عديت level، ايش السهولة هذه؟ والله انا ما ادري ايش سويت قبل شوي، بغيت اجيب العيد. بسم الله. انسى ان ال boost دائرة، انا حاطه في Rocket League R1. اي صح، هذا death run. اجيك الحين، اجيك يسلم راسك شلون ما اجيك. يا حبيبي درعم. والله شوف درعم درعم يا مدرعم، اني بجي بسبك ما يبوقف لك. لا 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 تكفى، وقف. لا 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 لا، نسيت وش اللي قاعد يسوي ذي. ابغى اخذ ال coin يا عيال، والله باخذ ال coin. okay okay، شطفنا شطفنا شطفنا. سيارة قالت وصلنا عند هذه، لازم ناخذ ال check. يا رب اني اخذتها. لا والله ما اخذتها. ايه برجع دقيقة، لازم ارجع. والله ما ياخذ، والله انه ما ياخذ يا عيال، حرفيا طحت عنده بالضبط بس ما ياخذ. okay لا لا لا، حلو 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 حلو. لا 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 والله كله منك. ها؟ خدتها خدتها كذاب، اقسم بالله اخذت الاولى. حلو حلو حلو، يا رب يا رب. ال coin عندي، ال coin عندي، تكفى. لا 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 لازم ناخذها يا ابني. خذ ال coin يا ابني. يا عمي انا خليني اخلص ال map. والله باذن الله اني باخذها. انا خليني اخلص ال map. باذن الله اني ماخذها. لا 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 يا ايه ايش في ال coin ه؟ تكفين يا عمي، وخر عن ال coin ه. بلا coin بلا خراط. الاولى خذيتها بالصدف والسلام عليكم. اللي يلعب ال map يقول لي هل خذ الثاني ولا لا. انا عجزت اخذها، نطيت عندها 6 مرات يا عيال. هذا وش الطريق؟ okay. السيارة بتصير مهبولة، شفت كيف؟ والله العظيم نتحرك من نفسها، اقسم بالله نتحرك من نفسها. ارتو لين ما، عشان ما يدعس الدعسة ذيك الغبية زي كذا. شفت كيف يمشي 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 من نفسه. عندي فكرة يا شباب. عندي فكرة يا شباب، قايل لكم عندي فكرة. الو. شوف والله محمد. انت وينك اساسا؟ بالمخ نلعب بالمخ بالمخ. الو الو. شغلت اغاني بالغلط. اي زيك بالقنط. من قنط. تدري ايش سويت؟ خلصت ذي اللي على الدائرة ورجعت reverse خذيت ال coin بس. يا اخي وش الذكاء ذا؟ وش ال play with IQ. الو الو الو، وش فيها ذي؟ وش فيها؟ وش فيها الكهرب كذا؟ مريضه، حركت سيارة، والله قاعد تحرك سيارة. ايه بدري. لا يا شيخ تكفى تكفى. ال level بقي هذا بس، ال level بس هذا checkpoint. والله في checkpoint، تكفون تكفون. بقي اخر واحدة واحس انه بيطيحني، احس يعني. اي اخيرا اخيرا الحمد لله. 25 بقي 15 level. يا ساتر ربنا يستر. هذه شلون لازم اخش من النص يعني؟ okay والله تتحرك من نفس السيارة يا عيال، والله تتحرك من نفسها. الله اكبر. الو من طلعت اللفة؟ هذا يقول لك ركبت، تقول انت ولا وين؟ هذا وش level 26 شلون؟ وش بعدها؟ اروح هنا يعني؟ اتوقع اني اروح هنا ان شاء الله يعني. اوه انتو زينة. تكفى لا تطيحني، تكفى. اعرف حركاتكم، تكفى لا تطيحني، تكفى. Lock up هذه وش هي؟ يوصلني لهذه اللي تتحرك؟ لا بعيد من جديد. الله يقطع ام القهر يا شيخ. جمع لي boost بسرعة بسرعه، جمع لي boost. ترى قسما بالله يا سلوم، ترى القولون عندي بدا يقول سلام عليكم. انا حسبت ال map سهل، والله اني حسبت ال map سهل، بس مرة طولنا فيه. لو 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 تعديت كل شيء يا شباب، باقي ليفلين. الله ياخذ ام الحالة. السيارة قامت تستهبل الحمد لله. تكفى الحين ننزل عند الكهرب. يا رب يا كريم يا رحمن يا رحيم. اوف الحمد لله. هذا level 29 تكفون. وش الكور ايش ينزل؟ لازم اصقع على واحدة. level 29 danger، اني امشي اول ما تتفجر قطع شكله ورا بعض تنزل. طيب لازم ننزل على هذه اول واحدة. okay. الو وش ذي danger؟ لا لا وقف، شوف وقف ونط، وقف ونط لين تاخذ ال coin كله. و level 30 الحمد لله. يا اسحب على، اسحب عليها. والله يا محمد يعني انت عارف يعني ما خذيت point، قصدي ال coin والله من حقي يعني ما الومك. تبغى القولون يعني ينفجر؟ شوف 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 ايش حاطين هنا، تكفى شوف يا ساتر، حق سيارة واحدة بس. والله اني خاف السيارة كذا تنعفط فجاة ثم تسوي حركاتها. والله اني داري انك تجي، اصبر. الف شكلك انا. وين نروح الحين؟ ساعدتك يا عمي. حلو okay الحين امور طيبة الحمد لله. الحمد لله level 33. صرخة هذه مت؟ ايه يا ساتر. يا ساتر 30. هذا وشو؟ لازم امشي على الطريق هذا الاحمر. تكفى استهبال استهبال. اتوقع اذا تعدي اذا شطفت اي شيء ثاني. level 34. القولون شو حلوين. والله انها تمشي السيارة من نفسها، قسم بالله انها تمشي من نفسها يا عيال، والله انها تمشي من نفسها. شوف والله انها ترجع من نفسها يا عيال، والله انها ترجع من نفسها، والله انها ترجع من نفسها، والله انها ترجع من نفسها. لا الو الو ايش بك؟ قلت ايش عندي؟ حلو وين respawn شباب؟ محمد قلت ليش معي ما يطلعني؟ مت تكفى مت. اصبر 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 اصبر. مت عشان يفتح لي، علق ما يفتح لي. صبرك بالله تكفى. يعني والله العظيم خلاص ما بقى الا 5 ليفلات 6 ليفلات. حرام حرام قلت ايش ال glitch اقسم بالله. حرفيا لنا نص ساعة نلعب. إيه ترى قاعد اعامل المثلث اللون الاحمر هذا، والله اني كنت بموت ولو مت قسما بالله لا اصيح. Let's go. تدري الحين انك انكبتني؟ ليه؟ ما اقدر افتح المكان. طيب وش اسوي انا؟ كم مت؟ اموت الحين؟ مو مرجعك level 30 تستهبل؟ ايه ما بيرجعني خلاص. شوف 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 المهارة. لا الو هذه ما تموت. قلت ايش ما يموت. وانا اقول فيه فاز فيها. ايش فيكم انت الحين؟ يقول كويت. اوه لين تشتغل. اصبر خليك لاصق. انت الحين ليش كثر لي بعد ما انفقع قولونه. لا كثر لي. صديت انا يا اخي. يلا بسم الله. موت انا من الاشياء ذي ولا ايش؟ انا طيب غير الجهة. طيب okay هذا الفوز. 39. نظر تحت. دقيقة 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 في شيء. نظر تحت. إيه. انزل على ذيك على طول. في شيء كمان تحت؟ اي انزل انزل نزل الشاشة. حلو حلو كمل. لا يا ساتر. طيران نظام طيران هذه اخر شيء اسويها. اشوف يعني. كمل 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 ذا برجلك. لا امشي الطرف. ايش الطرف؟ طرف يسار، طرف يسار. ما تموت ما تموت. امشي سيده جوي وجه. ليش تلف؟ حلو قاطع يسار بس سيده. ايه تكفى يا محمد تكفى. ايوه هد هد مرة هد هد ما بقي شيء. هد هد هد. ايوه ايوه ايوه. الله لا تقول لي سيء. يعطيكم العافية مشاهدة، ان شاء الله استمتعتوا. نراكم على خير في امان الله. قناة محمد description. السلام عليكم.